السلام عليكم ومرحبا بكم. اليوم راح ندير معاكم وصفة صحية 100% وتجي بزاف بزاف بنينة. راح تكون سلطة صيفية مع هاد السخانة اللي راهي. نبداو بسم الله على بركة الله. عندي زوج حبات خيار اللي قشرتهم كما كنتو تشوفوا ب l'économe اللي نقشروا به البطاطا، درتهم كامل هكذا شرائح رقيقة. وفي un saladier رايحين نخلطوا الصلصه. نحطوا زوج علب تاع fromage régime، و bien sûr هنا على حسب الكمية اللي عندكم. انا درت زوج حبات خيار كبار، donc درت معاهم زوج علب تاع fromage régime. نزيدو هنا شوية تاع النعناع. النعناع هنا اختياري، تقدروا ديروا النعناع كيما تقدروا ديروا الزعتر، كيما تقدروا ما ديروا والو. انا نفضل النعناع، نعناع يابس. وعندي شوية معدنوس اللي غسلته bien sûr وقطعته رقيق. عندي زوج مغارف تاع زيت زيتون وزوج مغارف تاع عصير ليمون اللي هو jus de citron. نزيدو شوية ملح، واختياري ايضا اللي يحب يزيد شوية فلفل كحل. انا ساعات نديرو ساعات ما نديروش، هاد المرة ما درتوش. donc نخلطوا الصلصه تاعنا مليح، وصدقوني هاد الوصفة تجي بزاف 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 بنينه. على بالي الا جربتوها رايحين تعاودوها، على بالي كامل العائلة راح تعجبهم، حتى دراري صغار يحبوها. نحط الخيار في الصلصه اللي كيما شفتوا كان على شكل شرائح رقيقه، ونخلط. هذا واش فيها السلطة ديالنا، وتجي كما قلت لكم بنينه. نتمنى انكم تجربوها. وكما شفتوا راهي فيها مكونات صحية، راهي غنية بالفيتامينات، غنية بالحديد، غنية بالكالسيوم، يعني القيمة الغذائية تاعها راهي مرتفعة. نتمنى انكم ديروها لوليداتكم والعائلة ديالكم، من جهة صحية ومن جهة بنينه. كانت هذه وصفتنا لنهار اليوم، نتمنى انها تكون نالت اعجابكم وتجربوها. واذا اكو حابين ندير لكم وصفات اخرى سواء في الطبخ او في الحلويات، ما عليكم غير تخلوا لي طلباتكم في التعليقات وتقولوا لي منين راكم تتابعوا فيا، وانا باذن الله في اقرب فرصة راح نلبي لكم طلباتكم وندير لكم الوصفات اللي راكو حابينها. في الاخير ما بقى لي غير نقول لكم شهيتكم في الجنة ان شاء الله. نتلاقاو في فيديو اخر بحول الله. استودعكم الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.